واش الخوت، نتمنى تكونوا بخير. اليوم جبت لكم واحد المجال اللي ناضي ديال بصح، تقريبا اغلبية الساحقة ما طايحش عليه. كما كتعرفوا باللي المغاربة الا طاحوا على شي حاجة كيحمضوه، ما كاينش ابداع. مثلا نعطيكم في الواقع، واحد يفتح مثلا شي projet جديد، فكرة جديده، كلشي غيدير بحال، à part دوك projet ات كلاسيكية هذيك صافي بحال القهوه، سناك، هادو كاع ما نهضروا عليهم. هاد المجال في الانترنت مجال اللي ناضي، ما كيحتاجش شي skills خرافية. تقدر كنهضر في الجانب يعني الجانب التقني، يعني ما عندكش مثلا مع البرمجة ولا كتعرف e-commerce، كيحتاج هادشي شوية صراحه. هاد ال plan اللي غنعاود لكم اللي كيحتاج انك تكون كتعرف دير شي حاجه. المهم باختصار باش ما نطول عليكم، المجال هو Airbnb Experiences، خصوصا الناس اللي ساكنة في المناطق السياحيه. تقدر دير مثلا خدمات للسياح على تطبيق Airbnb. مثلا الا عندك مع الرياضة تقدر دير خدمة تاع حصة تاع الرياضة ولا تاع اليوغا، ولا انك ديهم شي بلاصة، ولا توريهم الطبخ المغربي، ولا اي حاجه، فهمتيني؟ عندك شي حاجة سياحية تقدر ديرها تماك، تقدر دير اي plan يطيح على بالك، توريهم، تقول له مثلا كاين شي واد واعر تماك، تقول لهم ديهم ليه ودير maître-nageur في نفس الوقت وتنظم لهم داكشي كلشي وسط التطبيق هذا. يكفي انك تدخل مثلا وغادي تشوف، غتلاقى مثلا بحال واحد خيتي شتا كدير اليوغا ضربت 852 review، يعني تقريبا اقل حاجة 1000 واحد يعني راه شرا عندها ال course. هادو غير ال review ات هادو، يعني اقل حاجة هو 1000 واحد شرا عندها ال course. ولا جينا نديرو الحساب لقيتها دايرة 33 دولار، وهذا راه ثمن غالي. تقدر دير قل ولا تقدر دير كثر، انت والشطاره ديالك باش تقنعهم انهم زعما راك تستحق داك الثمن. يعني راه ضربات 33 دولار، تحيد الرسوم ديال الموقع، غادي تبقى لك 29 مليون ديال شي ضربات ختنا في عامين، رقم واعر حتى في 3 سنين. الا كنتو مهتمين ندوي لكم على الموضوع بشكل مفصل، نعطيكم الطريقة كيفاش تحتل يعني مراتب اولى في محرك البحث الموقع، محرك بحث الموقع، تخدموا تبقاو. المهم نتوما غادي تقول لي واش ال plan باغيين تعرفوا عليه اكثر، حيت هادشي خصو تشرحو، خصو بزاف ال plan، ندير عليه course فابور ماشي مشكل، وبتبقاو تابعين داك بنادم كيسرحكم بسريع عندك course ما فاهم والو. المجال ديال ال e-commerce les domaines حمضوه المغاربة، كريدي حمضوه العرب والهنود وكلشي حمضو. هادشي ولا صعيب ديال بصح. شحال هادي في 2009 2010 كان بنادم كيخصو مثلا غير 4 السوايع باش يفهم ديال ال course، وواحد 8 السوايع اخرى ديال باش يتعمق وباش يبقى à jour مع ال domaine. دابا راه خصك 50 60 ساعه، لان يعني هادشي كثر بزاف وخصك تكون مزق اكثر من كل شيء باش تربح. منافسه شرسة ديال بصح، كتب عليك شي واحد يقول لك ما كاين منافسه شرسة ديال بصح، ماشي شويه، بزاف. المهم هادشي كيف الفيديو، ما تنساوش like، subscribe، وتسناو فيديو الجاي ان شاء الله، وخلوا لي التعليقات ديالكم، التعليقات راه مهمين. شوف واخا تكتب لي غير خلا بوطاطو القهوي، كتب قهوي لتحت، كتب اي لعبه، فهمتيني؟ المهم التعليقات.